أصدقائي؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وأنتم عم تشوفوا فيديو اليوم. طبعا أين أنت يا ماهر؟ ليه غايب عن اليوتيوب يا ماهر؟ خلص رجعت لكم على اليوتيوب، رجعت لكم بقوة، وحابب لكم بشركم في كتير أغاني كتير حلوة حضرتها. جمعتين اللي غبت فيهم كان عندي ضغط مدرسة وقصص كتيرة، وحضرت 3 أغاني إن شاء الله قريبا رح ينزلوا على القناة، وجهزوا لي حالكم. وهلا خلينا نرجع الموضوع الأساسي. لك أنا غايب عن اليوتيوب كتير وما عم شوف لك غير يا حنان وباليز ولا، وانا ما في تقفيل وعم بتفرج عم اير ما عم بقفل هيك. طلعت فيني اليوم ريحه ريحه رجعت روحة التقفيل طلع فيني، وحابب افلكم شوي على القصة. طبعا يا حنان ما في YouTuber ما تزنخ عليها، فقلت انا يعني انه شو انا من شو اشكي يعني، من شو يعني العادة من شو اشكي يعني. تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ فاخر غلاظه طلعت بالاول حنان، طلعت ميريام كلينك دخيل جمالها انا بو والله شلق شلق والله شلق هيك مثل الحلبية الدجاج والله شلق. مو بس هيك بتجنن يا زلمة طالع. خلينا نعمل ردة فعل عليها. انسى حنان، انسى حنان، بتفكر فيي يا اهبل وانساني حنان، انا مريوم اللي اجمل من اسير الاحزان، حاجة تنقط وتبرعد زي السعدان، انا المهضوم اللعوبي يا ابن الخرفان. انسى حنان، انسى حنان. وجع. انسى حنان، انسى حنان، انسى يا حنان وآه يا حنان. والله انا ما عم بتفرج عليك كرمال الاغنية يعني، من الصراحة يعني انسى الاغنية، عم بتفرج عليك ما عم بسمع صوتك يعني. انه سؤال بسيط اللي عم بيصورك، شو شعوره الان؟ تمام، هاي اول غلاظه من الآه والحنان يعني، دخيل الله، بس يعني غلاظه حلوة يعني، جاي غلاظه على الحلاوة يعني. لما حدا يقول لي ما حلوة بعرف انه هي كبيرة بالعمر، لكن يعني حلوة. مساء الشك والظلم، مساء الطشت والجرن، كل خرا. مساء الشك والظلم. أنا حنان، أنا حنان، سبيت المستقبل، سبيت الدنيا من بعدك، مليت من شكك والله مليت من غدرك، سبيت المستقبل، سبيت الدنيا من بعدك، مليت من غدرك والله مليت من بعدك. خلاص انا ما بقى شيء تغنوا غير يا حنان. خلصنا من جلقة ديسباسيتو، بعدين طلعوا لنا بجلقة ثانية جمالة، ولو خلصنا من جمالة اليو تمام يعني انه شو كرمال يعني شو مشان انه خلصوا من جلقة هدول الاثنين جبنا يا حنان. خلاص هلا بده يجي جلقتي انا، ما بعرف خلص هاي الجلقة خلص خلص هاي الجلقة بحالها، هاي الجلقة بحالها. يا ماهر، يا ماهر، يا ماهر. بس والله الحنان اللي عم تغني هالاغنية خلص هي مقبولة منكم، مقبولة. إذا عجبك الفيديو حط like. باليز باليز باليز. تمام اخواتي، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو كثير كثير كثير. انا طبعا هي رجعتي على اليوتيوب، حبيت اعملكم هيك شيء حلو ثقافي يعني، انه ما اقفل على حدا. بتمنى الكل يحط like و comment حلو، لان الكومنتات والله بدي تشجعوني كثير على الفيديوهات، لانه ان شاء الله من اليوم رح احاول اعمل فيديوهات يومية واكثر شيء يومين، وانتم اكتبوا لي شو بدكم الفيديوهات. اللي ما متابعني على الانستغرام بتمنى هون يتابعني تحت هالاسم ماهر DX. اخير ربكم كان معكم ماهر DX ملك الريميكس وبو بو وآه يا حنان. انسى حنان.